مرحبا بيك. في الفيديو هذايا مش نحكيو على ايتاب مهمة برشا في الفورماسيون تاعك، وهي ليتاب باريناج. ليتاب باريناج ايتين ايتاب فريمون تري امبورطونت. لازمك تخدم الباريناج بطريقة يومية، معناها لازم تعطي أهمية كبيرة للباريناج، لأنه يمثل الكاربيرون نتاع الفيكيل نتاعك فير لا ليبرتي فينونسيير. وما نجموش نحكيو على سويفي، وما نجموش نحكيو على ان ايكيب كي سو ديفلوب ووقت ما فماش معناها دي نوفو ممبر كي سانسكريف معاك، معناها باش يفهموا دو كوا يساجي، يفهموا كيفاش يجبوا يخدموا، يفهموا كيفاش معناها يجبوا يشريوا افيك ريميز. هذاك علاش اذا كنت تحب تنجح في البروجي بتاع الكلوب شوب ريوردز لازم تعطي اهميه كبيره للتاب باريناج، وتحاول انك تخصص يوميا على الاقل 10 دقائق في البلانينغ، في الاستراتيجي نتاع الخدمه نتاعك. تخصص على الاقل 10 دقائق باش ديفلوبي ولا باش تعمل بيبليكاسيون نتاع ان انونس في المواقع الاجتماعيه كما الفيسبوك والتويتر وغيره، او بيان في لي سيت دانونس. في الفيديو هذايا مش نشوفوا كيفاش نقوموا بالإتاب نتاع الانونس، معناها كيفاش نعملوا انونس بطريقه صحيحه وبطريقه افيكاس ونتحصلوا على دي نوفو مومبر. اول حاجه الانونس نتاعنا لازم يكون في دي كريتير. الكريتير هذوما شنو؟ بار اكزومبل الايميل نتاع الانونس نتاعك لازم يكون كورت قصير، معناها ما يكونش انونس كبير. ساعات نشوف فما دي ممبر يعملوا دي انونس معناها جورنال كامله فيها اكسبليكاسيون كامله للدي اش اس تلقاها بيبليي في الانترنت. معناها هذا راهو ماهوش انونس، معناها سي با افيكاس دي تو. معناها ممبر باش جامي باش يفهم الكونسيبت وقت انت تعمل له اكسبليكاسيون معناها بارشتي موجوده في الانترنت. دونك الانونس نتاعك لازم يكون قصير، لازم يكون سامبل، ما هوش كومبلكسي، معناها ما فيهش دي برشا جمل معناها طوال. حاول تكتب دي فراز معناها قصر، يكون رياليست، معناها ما فيش نوع من الغراء ولا تحكي انسان على حاجات اللي هما ياسر كونفلي. نو، النص نتاعنا لازم يتماشى مع الحاجات اللي احنا نقدموها، مع خاطر فما كونفيونس بيننا وبين الناس. لازمنا نكونوا معناها واقعيين في النص نتاعنا. اون بليس لازم يكون النص نتاعنا اتراكتيف، معناها يحاول انه يلم المعلومات ولا لوفر اون جينيرال في باراجراف قصيره وفي دي فراز سامبل، واي انسان يقراه يبدا متشوق باش يكونتاكتيك ويفهم دو كوا يساجي. هذوما الكريتير نتاع الانونس، كيلك سوا ليكزومبل اللي باش نحطو لك انا ولا لي زيكزومبل اللي انت باش تكتبهم وحدك، حاول توجور تاخذ لي كريتير هذوما بعين الاعتبار. حاجات ايفيتي في الانونس نتاعك هو انك تحط النون دو لا سوسيتي. معناها كي تجي تعمل انونس ما تقولش سوسيتي كلوب شوب ريوردز شيرش بار اكزومبل دي جون. علاش ما تحطش الاسم نتاع الشركه؟ على خاطر المومبر يبدا متشوق يحب يفهم شنو هي السوسيتي دي هاش اس. مش باش يقعد يستنى حتى يكلمك انت. اول حاجه مش ياخذ اسم الشركه ويمشي يعمل عليها ريشيرش في الجوجل. كي يعمل عليها ريشيرش ينجم يلقى ليان دو باريناج نتاع دوتر بيرسون، وهكا يعمل معها انسكريبسيون، وانت جيست تكون فاعل خير انك عطيته شانس باش يتعرف على منظومه الكلوب شوب. الور باش تجيب المومبر معك السكايب وتفسر له معناها الخدمه هذه، لازم ما تحطش الاسم نتاع الشركه. اوكي، حاجه اخرى فوتر نيميرو تليفونيك. انا ما ننصحش انك تحط النيميرو تليفونيك في الانونس نتاعك. علاش؟ برشا يقولوا بالعكس نورمالمون تحط النيميرو تليفونيك باش المومبر يكونتاكتيني رابيدمون. انا ما نحطش، خاطر تو سامبلومون المومبر مش يهز التليفون ومش يكلمك يقول لك الو بالله شفت الانونس نتاعك نحبك تعطيني فكره. انا نسالك سؤال، اسكو تنجم منظومه الكلوب شوب ريوردز تفسرها للمومبر نتاعك في دقيقتين؟ امبوسيبل. المومبر اذا كان مش تعطيه معلومات ناقصه ما هوش مش يستفاد، معناها ينجليجي الحكايه. وكان بديت مش تحكي له هو انت مازال تحكي ويبدا السولد نتاعو مش يشوفه يولي على اعصابه وستريسي، دونك ما تكملش الكونفرساسيون. الور احسن حاجه لا نحطوا النوم تاع الشركه، ولا باش ما نخسروش المومبر اللي احنا عملنا له انونس، وما نحطوش النيميرو تليفونيك باش نجيبوا المومبر للسكايب وناخذوا راحتنا ونفجموا نفسروا له بالبارتاج ديكرون ونعطيوه معناها اللوفر بالطريقه الصحيحه. معناها ما نستعجلوش والتليفون بصراحه ماهوش افيكاس وما ننصحكش انك تستعمل.
هات ناخذوا توا كيفاش نعملوا انونس. تو سامبلومون تدخل لجوجل. اذا كانك انت في تونس تحب تتحصل على دي ممبر من تونس، شنو مش تكتب في الجوجل في الريشيرش، مش تكتب باغ اكزومبل انونس تونيزي جراتوي. اذا كانك انت في المراك ولا في الجزائر كيف مش تكتب اسم البلاد نتاعك. اذا كان انت في تونس وتحب تتحصل على دي ممبر في الجزائر ولا في المراك، مش تعمل انونس تونيزي مراك، انونس عفوا انونس جراتوي مراك الجيري فرنسا، اي بلاد تحب عليها. يعني بالجوجل تنجم تعمل ريشيرش تخرج لي سيت دانونس اللي موجودين في كل بلاد. بالطريقه هذه والسوسيتي كلوب شو تعطيك الشانس باش تتحصل على دي نوفو ممبر في مختلف انحاء العالم. باش بالجوجل معناها ادخل واكتب واعمل ريشيرش على سيت دانونس في البلاد اللي انت تحب عليها. كي انت مش تكتب وتعمل الريشيرش نتاعك مش يخرجوا لك كيما نشوفوا معناها بليزيور سيت دانونس بالالاف. وقتها انت مش تبدا كل نهار تعمل انونس في سيت معين، وديما تستعمل نفس ليدونتيفيون والمود باس باش كل سيت يقول لك يطلب منك ليدونتيفيون والمود باس تحط ميم ايدونتيفيون. ما تقولش شنو السيت هذايا زعما شنو المود باس اللي حطيته ولا الايميل هذا نسيت المود باس نتاعو. وحاجه اخرى كل انونس معناها كل انونس تعملوا بوبليكاسيون في سيت معين، السيت هذاك تقيدوا في دوكيمون تكست باش يولي عندك باز دوني نتاع لي سيت. وحتى كي يجيك الممبر يقول لك معناها شفت الانونس نتاعك تنجم تسال وتقول له بلا وين لقيت السيت الانونس نتاعي. يقول لك باغ اكزومبل لقيته في السيت اكس. السيت اكس هذاك تولي تركز عليه، تولي مرجع تمشي له ديريكت باش تعمل لي زانونس نتاعك، خاطر فما دي زانونس مش يتعداو معناها صوره اكسبتي، وفما دي زانونس اللي هما مش تصير لهم بوبليكاسيون نتاعك. دونك بشويه مش تحاول تشوف شنو هما لي سيت الموجودين. دايور انا حطيت لك هنا معناها تحت الفيديو هذايا موجود اكزومبل نتاع دي سيت دانونس تنجم تبدا تعمل فيهم البوبليكاسيون واللي لي بارتنير نتاعنا ديجا قاعدين يعملوا فيهم في دي زانونس. هذه الطريقه اللي نلقاو بها لي سيت دانونس. ثم كي تجي تسجل في السيت هنا فير اتونسيون، ما لازمكش تعمل انونس كوم انسان يلوج يعني كوم دوموندور دومبلوا، انت لهنا كوم انتربرونور. دونك تسجل في السيت لازمك تدخل كوم انتربرونور، يعني سي كيلكان اللي مش يديبوزي دي زانونس. هذه النقطه مهمه جدا، معناها انت حاجتك بالعباد، مش انت مش لوجع معناها ديما يعني مش تدخل كان انتربريز انتربرونور. هات ناخذوا اكزامبل نتاع النونس فيه لي كريتير اللي حكيت عليهم وايميل تشوفوا سامبل مثلا اوفر دومبلوا ا ديستانس ا دوميسيل. هذا التيتر نتاع الانونس نتاعنا. Bonjour, je suis à la recherche des gens sérieux et motivés pour nous aider à développer une grande organisation de vente mondiale. Donc كيما تشوف لهنا واضح اللي انا نبحث على دي جون سيريو اي موتيفي مش نيمبورت كي. وزاد باش يعاونونا ان نديفلوبيو اون اورغانيزاسيون دو فونت مونديال. هذه هي خدمه الكلوب شوب. سي ان ترافاي فاسيل اي على بورتي تو لو موند. واضح بيان سور هو ترافاي فاسيل، اي انسان ينجم يخدمه، المفيد يعطي من وقته ويكون معناها كونسونطري على الخدمه نتاعو. لوفر هذا انتريس ان étudiant, une femme au foyer, un diplômé ou un employeur qui cherche un revenu complémentaire. خذينا الناس الكل اللي يقرا والفام اللي معناها في المنزل والانسان اللي في الشوماج والانسان اللي لو يخدم ويلوج على ترافاي كومبليمونتير، هذوما الكل نبحثوا عليهم. Vous pouvez travailler à votre temps libre, soit 2 heures par jour, c'est largement suffisant, et à votre domicile. Il n'y a pas de déplacement. Pour plus d'informations, merci de me contacter par Skype وتحط البسودو سكايب نتاعك. Cordialement, votre nom et prénom. تشوفوا ايميل واضح موجه وحاجتي بعباد سوريو باش يخدموا معنا à temps partiel et à domicile. هذا الاكزامبل تلقاه تحت الفيديو هذا. توا فما بليزيور ممبر مش يكونتاكتيونا. اكيد في لي فورماسيون جايين يعني باش نتعداو من لاكسيون باريناج للاكسيون سويفي. في معناها فما توت لان ديمارش ا سويفر ا فوتر معناها مع الممبر نتاعك في البريمير كونتاكت. اكيد اذا كانك انت تو بارتنير مش تمشي تعمل فورماسيون هذاك اللي محضرهم لك انا كيفاش نتبع ممبر، كيفاش نتبع افيليي، كيفاش نتبع بارتنر دي سي، لي زيميل انفوي، هذه فورماسيون كومبليت. وكانك مازلت بارتنر اس سي انت اللي مش تعملوا انك تحكي شويه مع الممبر وفوتر باران اللي هو لونترونور نتاعك زاده
هو اللي ماشي يعاونك باش تحكي مع لي ممبر هذاكم، لانه هو مش يبعث لهم ايميل دو بيانفوني ان اتوندون انك تكون بارتنير وتكون افيكاس. معناها انا ننصحك اذا كانك معناها بديت تخدم وبديت تديفلوبي، راهو حاول باش ما تخسرش برشا وقت وانت تخدم سون اللوجيسيال ولي رابور. معناها حاول انك تكون بارتنير لو بليتو بوسيبل، خاطر مش يولي عندك اليات العمل وتولي بلي افيكاس. يعني على الاقل كي تجي ممبر يكون عندك لي كوردوني نتاعو الكل، تنجم تتبعه بطريقه صحيحه. الور زيد باش تضيع برشا وقت، ابدا واخدم على روحك. ديجا انت كي وصلت تتفرج على الفيديو هذايا وبديت تعمل في الببليكاسيون، يعني ديجا انت في الثنيه الصحيحه. الور زيد باش تخسر الوقت، حاول انه الوقت ديما يمشي لصالحك ما يمشيش ضدك انت. اوكي فوالا، ميرسي بور فوتر اتونسيون و بون كوراج في l'étape parrainage.